عمري 29 سنة، عندي 4 أولاد، بنتي بألمانيا، بعدتها مع أخي. إيش هي التصميم؟ إيش بنت ثانية أقعد؟ وإنت إيش هب مالا ماما مش كذل فن عن يا؟ طلعنا من سوريا للبنان، من لبنان لتركيا. وبتركيا قعدت تقريبا شي شهر عم نحاول لنطلع. اخي وبنتي الحمد لله طلعوا باثنائها ورجعت انا ضليتني بتركيا. Wo wir gehen mit dem die Wasser. Das war mit meiner Mama ganz viel Kinder. Und mein Onkel war andere. Denn für meine Onkel ist. Wo gehen mit Wasser? Das war nicht ganz viele Kinder rein, denn mein Onkel hat es zu mir genommen. Und wir haben, ich habe mit meinem Onkel zu Griechenland gegangen und meine Eltern noch, hat schon niemand das genommen, nochmal zur Türkei, das hat nochmal gemacht, dann hast du nochmal zur Türkei. Und jetzt ist die dritte Mal ist schon von Griechenland, denn Griechenland ist zu. لاني كثير اشتقت لبنتي وما عاد فيني اعيش بلاها، هي بعثت لي غنية مقطع صوت بكتني فيه كثير، اثرتني كثير. إلى شو لكي؟ لانن؟ دين كومي زو هاوزا، غيريت مع ماما. وفان ايش متزي غيرن دين زي باين إما. ياخ. Weil zu mir helfen, zu meiner Mutter in Deutschland kommen und wir werden in Deutschland bleiben, wir werden Deutsch lernen. الصبح تلاقي عم نغلي قهوة نشرب أنا وياها. عملتها كأنها بنت كبيرة، ما عملتها بنتي، عملتها صديقتي. فراقها كان كتير صعب علي. هلا عم نستنى، صرنا 4 شهور عاملين المقابلة. طلعت الأوراق على ألمانيا ب7/9، بس لهلا ما اجى الرد. عم نستنى الرد من ألمانيا. بس عم نستنى، كل عم يقول لك استنى. شو بدنا نستنى؟ ما بعرف لأيمتى وكيف، ما بعرف. Das ist für meine Mutter. يا أمي يا أم الوفا يطيب من الجنة يا خيمة من حب وفا جمعتنا بالحب والناس يا أمي يا أم الوفا يطيب من الجنة يا خيمة من حب وفا جمعتنا بالحب والناس تعلمت الصبر منك يا يما هو انت الهوى ومحتاجة شمة
لمت الصابر منك يا يما هو انت الهوى ومحتاجة شما يا اغلى واعز مخلوق عندي يا ما يا عيوني امي قلبها البحر امي سلام وخير امي يا ما لحظة